Bonsoir tout le monde, je me présente Rachid Younes, psychologue clinicien في Casablanca. Aujourd'hui جيت نهضر في واحد الحاجة اللي هي très importante واللي هي موضوع الساعة que c'est Covid, Corona, هادشي اللي واقع actuellement au niveau du virus. Alors je me pose la question كيفاش غادي نقدروا نخرجوا من الفيروس إلا كان الطوبيس عنده ليفيكتيف خصو يهز 50% وتيقدر يهز 200% بيان سور وعند بالو بأنه بحال تيدير المزيان مع الناس اللي تيهزهم وما تيخليهمش واخا يكون عنده بزاف ديال الناس في هذاك الطوبيس ويكون عرضهم لو فيروس كوفيد عند بالو بانه تيدير معاهم مزيان في العود ميديا دي ريكلاماسيون او نيفو ديال الشركه بيان سور ديال الطوبيسات باش يخرجوا بلوس ديال الطوبيسات وكم سا ما يهزش 200% ديال ليفيكتيف. تلقى مالوغوزمون بعض الناس عندهم واحد الغباء لداخل ديالهم وانه يسودي بانه تيدير معاهم مزيان وهو في راسو انه تعرض راسو تعرض هذوك الناس للفيروس ويقدر في اي لحظه هو يتصاب بالفيروس وما يعقلش عليه حتى مول الشركه ويقول ليه تصابيتي بالفيروس سير تتشافى وديك الساعه اجي نهضروا او لا اجي تخدم. سا سي اون بروميير كيفاش غنقدروا نحيدوا من الفيروس الا لقيتي الناس تيديروا الكمامه باغ اكزومبل ولكن في نفس الوقت يلسو بيرمي انه يقيس الحديد او لا الحيوطه او لا لي بلاص اللي هما بوبليك تيقيسهم بيديه بلا ما يعقم راسو بلا ما يدير اتونسيون ني كوا كو سوا باسكو فو دير دير واحد الكمامه اييه دير واحد الوسيله ديال الحمايه ولكن ما حاميش كومبليتمون راسو باسكو il se permet de toucher des endroits publics. الله يهدي هاد الناس انكور بلوس هو انهم ملي كتجي نطاق الصحه اللي هما ما عرفناهمش واش بعض المصحات او لا كاع المصحات اللي حاليا تيتريتاو الكوفيد وانك ملي كتوصل لهذيك المصحه مالوغوزمون كتقدر تلقى سيغتين بيرسون كو سو اون انفيرميير ولا سينون اون ستاجير اللي هي كتبدا تنيغوسي معاك والغالبا نولاو دايرين واحد التاريفيكاسيون اللي هي فيكس 6 مليون باش تقدر انك تاكسيدي هذاك التسويق باش تقدر تاكسيدي لا كلينيك وتدخل باش تكون في الرعايه الصحيه اللازمه في السيرفيس كوفيد. هادو ما عرفتش واش في هادشي في نطاق الصحه ولا في نطاق التجاره ولا في نطاق عطيني نعطيك ولا جي با كومبري باسكو ملي كتوصل لي كلينيك وتكون في واحد ليبيديمي اللي هي مونديال اللي نورمالمون خصنا نكونوا مع بعضياتنا ونقولوا الا بقى اون سول بيرسون بقات فيها لو فيروس غادي تقدر تامباكتي دي ميلي سكي فو دير خصنا نمشيو بلو برانسيب اننا نقضيو على هاد ليبيديمي ونقضيو على هاد لو فيروس ماشي نقضيو على الناس اللي هما تصابوا بلو فيروس. ملي كتقول لهاد السيد 6 مليون مع العلم انك عارف بان تقريبا 70% ديال المغاربه عندهم دخل محدود وما غيقدرش يعطيك هذيك 6 مليون سواء كتبغي انك تستافد او لا تستغل هذاك الخلعه ديالو ولا داك الخوف على داك المريض اللي هو تصاب بكوفيد وهذاك السيد يمشي يبيع اللي قدامه اللي وراه باش يجي يعطيك ديك 6 مليون تو طون ساشون بان دو جور ابري ولا اون جورني ابري غاديكلاري لا مور ديال هذيك لا بيرسون باسكو انت اصلا ما عندكش لونتيدوت ديال لو فيروس انت تو سامبلومون غتحطو في الرعايه الصحيه باش ما تجيش مضاعفات ديال لو فيروس. الوغ الا كنتي غادي تقدر تقول ليه 6 مليون باش يدخل هذاك السيد كاين بزاف ديال الناس اللي عطاو ميم هاد لو مونطون وديكلارات لا مور ديالهم. ابري كاينين دوطخ بيرسون اللي هما تيجيو باغ اكزومبل في الصباح وتيقدروا يقولوا ليه نفس هذاك لو مونطون اللي هو خيالي وملي تيقولوا ليه هاد لو مونطون تيقولوا ليه بان راه ما كاينش البلاصه اكطوالمون كلشي البلايص عامرين رجع في العشيه سوا il suppose بان كيلكان فا موغير ولا شي واحد غادي يخوي هذاك لو لي باش واحد اخر يجي ويدخل ليه باسكو ملي تقول لي رجع في العشيه سا فادير كيخوي عندك واحد لو لي. الوغ يا اما كتولي تجاره ولا تولي واحد الاهمال ولا جو نسي با شنو نقدروا نسميوه. مانتونون ملي تيرجع هذاك السيد في العشيه تيقدر يعطيه هذاك لو مونطون ويدخل هذاك المريض باسكو تيقولوا ليه بان واحد لو لي راه هو خوا هو هذا. يعني بالنسبه ليا كتبقى تجاره ماشي الصحه. صحه المواطن بعيده على بعض هاد لي كلينيك اللي تيديروا هاد لي براتيك باش يستافدوا من هاد ليبيديمي باش يدخلوا فلوس تو سامبلومون. اي اونكور بلوس هو انه ولاو بزاف ديال لي كا ما تيديروش حتى الخدمه ديالهم اللي هي ميديكال ولا طبيه. تلقى بان لي زانفيرميير ما مسوقينش المرضى ولا لي ميدسان ما مسوقينش المرضى اولا تيتخلص من عندك وابخي يحطك في واحد لا شامبر وابخي حتى واحد ما يبقى يجي يدخل عندك اولا يا بليزيور شوز كي فون كو بحال بغا يخلونا ما نتيقوش في الصحه اللي عندنا في المغرب. الوغ فرانشمون بوغ هاد بعض لي كلينيك il faut se réveiller باسكو الصحه ماشي هي دو كوميرس. هذاك السيد ملي تيجي عندك باغ اكزومبل انه تصاب بلو فيروس باسكو بالنسبه ليه انت كتقلب على الصحه ديالو ماشي تقلب على الفلوس ديالو. سينون كون كنتي حال واحد المحل تجاري راه ما غيدخلش عندك باش يتشافى اولا باش يداوى من كوفيد اولا باش يكون في الرعايه الصحيه.
اول مره تنسمع بان باش تكون عندك واحد لاباري ريسبيراتوار في السيرفيس ريانيماسيون خاصك تخلص 6 مليون باش نقدروا نعطيك واحد لاباري ريسبيراتوار. سكي فو دير تتبيع ليه الاكسجين وكون غير كنتي غادي دير الخدمه ديالك اللي هي صحيه، باسكو ملي كتبدا تقول ليه بحال هاد القضيه كنفهموا بان انت باغي بلوتو الفلوس ديالو على انك تعتقو، ولا انك دير الخدمه ديالك اللي هي صحيه واللي اديتي عليها القسم بيان سور. تنتمنوا الهدايه لهاد الناس هادو اللي كيستافدوا من ليبيديمي ديال كوفيد، وتنقول لكاع الناس ياخذوا وسائل الوقايه، باسكو فرانشمون ميم سي تصاب باغ اكزومبل بهذا الفيروس الله يحفظ، راه ملي غادي تمشي للنطاق ديال الصحه غادي تقدر انك تحط راسك في واحد الظروف اللي ما غادي لا تشافى فيها لا حتى شي حاجه، باسكو تقدر تطيح بحال هاد المسائل، ويكون لو بوت انهم ياخذوا لك فلوسك وصحتك انت اللي ما حافظتش عليها باسكو ما خديتيش وسائل الحمايه ووسائل الوقايه. فوالا جيسبر كو جي ايتي كلير، والله يهدي بعض لي كلينيك وعلى هاد المسائل ديال التجاره، ويكون الصحه ديال المواطن هي الاولويه. وتنتمنى ان المسؤولين يراقبوا في هذه المسائل هذه باش ما يبقاش هاد لي براتيك اللي ما عندهم حتى علاقه مع الصحه وتيكونوا عاله على تو سكي ميديكال وكاع النطاق ديال الصحه اون جينيرال. Voilà, c'était une vidéo vite fait pour parler de هادشي اللي واقع actuellement. الله يلطف بنا وبكم وبجميع الأمة الإسلامية أجمعين. Je reste disponible pour n'importe quelle question au niveau de la psychologie. À la prochaine vidéo, Inch'Allah.